مي عافية. ابو مخلد العشق. حبيبي. هذا المي وتأمرني خادم أولوقي أخيك يا علج علجي زعل زعلي شحن شحني وإذا عني تغيب انت يظل من الشحن نقطة. أموت عليك وخادم ولوقي. شو تريد؟ طلب صغير يمك. يقول انا تيجي احكي على السياسيين وهاي مثلكم شلون ما انت ارزل بيهم وهاي ايش اريد ارتاح من الداخل. شلون؟ يعني انا اريد اصير مقدم برامج. تريد تصير مقدم برامج. وعندي هاي الامكانية اقدر احبك لك شيء واجيبه. يلا تروح احبك بين ما اقدم هذا المشروع. خادم ولوقي. لا انت بس لوقي مو خادم، تفضل. حبيبي العشق ابو مخلد. مشهد ابو الذوق بهذه الحلقة راح يكون مختلف. راح نقدم شخصية جديدة، راح تكون هذه الشخصية خادم ولوقي. اني علج علجي زعل زعلي شحن شحني واذا عني تغيب انت يظل من الشحن نقطة. ابو مخلد العشق. انا جاهز. بهاللحظتين جهزت؟ كل شيء كمل. والله احكي خل اسمع. هاي الوقفة يعني مال الحكي هو هذا نفس okay. انت تختلف يعني. تفضل. ماذا يحدث في العراق الآن؟ زين. ماذا يحدث في العراق الآن؟ هسه انت متأثر، بدك تأدي غير افتهم شنو الموضوع. ماذا يحدث في العراق الآن؟ انت كل ما راح تبكي يعني راح يتاثر اكثر المواطن لو بالضبط شنو يعني؟ هل باقوا البرلمان العراقي؟ بس لحظة شنو سووا؟ هل باقوا البرلمان العراقي؟ باقوا من باقوا يعني قصدك؟ يعني ايه. هل سرقوا البرلمان العراقي؟ زين. هل خمطوا البرلمان العراقي؟ عندما ذهبت الى بيت صديقي المعقد جدا والذكي اخذت له وردا يشبهه نقيا بقدارته. أعطيته إياه. أعطيته إياه الله. فأخذها وقلت له هذا يحدث في العراق الآن. باع شو هذا ال stand اللي سويته أقدر أختصر لك إياه بشغلة واحدة. شنو؟ ما عجبك؟ خادم أولوقي. أجهز غير واحد وجهك. جهز. ماشي؟ يلا حبيبي. علج علجي زعل زعلي شحن شحني واذا عني تغيب انت يظل من الشحن نقطة. ابو مخلد العشق. روح حبيبي. روح ابويا. المشهد الاخير ويانا اليوم بالحلقة هو مشهد ابو الذوق. مشهد ابو الذوق اليوم باختلاف بالطرح. انحبكت وخلاص كملت وجاهز امير وراح يقول من الجولشي للجولشي بالتقديم. زين انا افتهم شغله، يعني انت اللي صار عندك بالضبط شنو؟ تضامها بالكواليس حضرت وجيت، انت تطلب مني وما اسوي. خادم اولوقي. تفضل. خلينا ننزلها، ما كانت موفقة ذيك اللي فوق. ماذا يحدث في العراق الان؟ هاي مو كان. ماذا يحدث في العراق الان؟ ماذا يحدث في العراق الآن؟ بقى شوف عجبني التنويع اللي صار عندك، انت بديت تفهم الحدث السياسي. اول مرة كان المشكلة طويلة، بعدين المشكلة تقسمت، بعدين صارت تخريط راسا سريعة. زين تفهمني؟ اي دا افهمك انا. هل باقوا البرلمان العراقي؟ زين احنا ليش ما نستغني عن باقوا؟ بالك شيء؟ مو يعني مثلا ليش ما سرقوا؟ مو احسن؟ هل سرقوا البرلمان العراقي؟ ما طلعت سرقوا، ما اعرف ايش طلعت من عندك، كمل على العموم كمل. البرلمان العراقي هو كذبة كبيرة في داخلنا كبرت امامكم ايها المشاهد. الصوت لا هيك اقول لك هيك راح يعزونا هيئة الاعلام والاتصالات. احنا نشوف مشهد غسان ونختم الحلقة وانا راح ابوقه هناك. خادم اولوقي. ادري بك. زعل زعلي حبيبي. فرح فرحي. شاحن شاحني.